قال لي يا سيدي ما تخافش ما تخافش، طمأن على راسك، انا راه محمد السادس الملك ديالكم. وهنا انا تصدمت ما عرفتش اش نقول. سيدنا الله ينصرو. يا الله يطول عمره، الله يشافيه، الله يجعل مولانا يشافيه. بلاتي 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 غير بلاتي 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 راسي حبس بلاتي. لا بالله يرحم لك الوالدين، بلاتي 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 غير بلاتي غير بلاتي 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 بلاتي، قلبي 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 قلبي. سمعتي هادي ولا ما سمعتيش؟ ما سمعت. قلبي قلبي. دابا انت اسمعني اسمعني، دابا انا صافي، انا صافي، انا مشيت. المهم المستمعين اللي سمعوا راه سمعوا، وانا غنعاود هو غي confirmer لي. بلاتي غير بلاتي، داكشي اللي سمعته هو اللي كاين. دابا محمد انت كفيف، كنتي كتوقف في الباب ديال الروضة باش كتبيع الماء والمزهر للزوار اللي كيجيو يشوفوا الدوي ديالهم اللي وفاتهم المنية، الناس اللي ماتوا. OK، انت ما كتشوفش. ايتي ما تقلب على شي بنت الناس اللي تقبل عليك ما لقيتيش. لا ما لقيتش. واحد النهار فاشت واحد السيدة حداك كتبيع الخبز وكتبيع حتى هي هذيك الرغيفات وكتبيع المسائل، بقيتو كدردشوا مع بعضياتكم، وبغيتوا بعضياتكم وتزوجتوا ولدتوا لنا ثلاثة ديال الباكس، ثلاثة ديال الوليدات ما اجملهم، ياك؟ ثلاثة الوليدات. OK. واحد النهار وانتم ما خلاوكمش تبقاو توقفوا تما، مشيتوا بلاصة اخرى، الهراويين قلتي. الروضة الاخرى. كتبيعوا كتمارسوا المهنة ديالكم الشريفة العفيفة الحمد لله، وكتجيبوا لنا الطريف ديال الخبز. واحد النهار وانتم هي كتشوف هي الامور ديالها. OK. واحد النهار وانتم واقفين وقفات عليكم واحد السيارة، هي سكتات ما قدرتش تهضر، ما قدرتش تصمات. واش طلعت هي الطوموبيل؟ طلعت الاولاد كنتسنى تفضلوا ولا طلع. وطلعتي للطوموبيل وشميتي، كتقول لك هي طلع وشميتي ريحه طيبة. وبصح قلت انا شي راجل، ولكن شكون؟ خيت سمعت انا داك البوسان، البوسان اللي دخلني الشك. والجواب شنو هو؟ قال لي يا سيدي ما تخافش ما تخافش، طمأن على راسك، انا راه محمد السادس الملك ديالكم. وهنا انا تصدمت ما عرفتش اش نقول. سيدنا الله ينصرو. يا الله يطول عمره، الله يشافيه، الله يجعل مولانا يشافيه. الله يفضل فيه دائما نصلي وكندعي معاه دائما. قال لي فين كتسكن؟ قلت له كتسكن في الكاريه. هي اش كدير في المهنة؟ قلت لها انا كنبيع الماء وداك الشيء هنا. هي هز la carte، قلت لها هي هاد la carte راهم. قال لي شوف الساعة هاد العام ثم هاد الزوج ديالك غتمشيو للحج وغتحيد من الكارير وغادي تاخذ المحل. عطانا الدار وعطانا جوج كريمات وكنمشيو للحج. والله العظيم يعني الحمد لله والشكر لله. انا دابا واحد المستوى بخير، اللهم لك الحمد. سبحان الله. لله الحمد لله حسيت يعني عايش واحد الحياة زوينة زوينة بزاف بزاف. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. شوف هذيك السيدة كيفاش كيفاش طلعت عليا وفين تلاقينا، الطريق اللي هي خدامين فيها شنو وقع لي. سبحان الله سبحان الله. انا كندوي معاك دابا تانا الدموع عاود. تلاقيتي صاحب الجلاله ونالتو العطف ديالو والرضا ديالو، الله ينصرو وصيفطكم للحج. انا راني قلت لي راني مكفوف، راه ما غناخذ حتى شي حاجة. راني الناس زعما كنسمع الناس اللي هما كاع كيشوفوا ما خداو والو. سبحان قال لي الله. انا نعطيك وعد ما تكملش 90 يوم. قال لي 90 يوم وغادي نديروا لك، نجي الناس اللي غادي نكلفهم اللي غادي يجيو يسولوك. سبحان الله. وبالفعل نيت ملك. ما كملتش 3 شهور، ما كملتش 3 شهور غوتت عليا العمالة، غوتوا لي قال لي اجي طلع ال notaire هضارك، عطوني البيات قال لي دار. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله. باش الله ينصر، الله ينصر، الله ينصر. والله العظيم. قلبه رحيم ياك. الله يا ودي، هذاك الانسان قلت لك انا كنهضر معاك دابا ولحم كنتسنى ديك اللحظة اللي هو كان يحضر لي. وقرا داك الدري ولدي، قرا واحد الدري ولدي وتكون دابا راه في فرنسا، ومشيت قال لي با راه كاين سيدنا في السبيطار. قلت لي واش تديني، حيت كنت كنمشي عند ونجي. سبحان الله. ومشيت، ولكن ما dommage ما شفتوش، ما بقينا حدا السبيطار وما شفتوش. ما انا صافي، شوف انا ما سبحان الله. دابا الوليدات راهم الحمد لله كبروا، وانا الحمد لله بخير وعلى خير، فضل سيدنا الله ينصرو. الله شوف ينصر الله. شحال درت من واحد اللي سمعني مكفوف من الصباغ، كلشي رفض ليا، كلشي رفض، فهمت؟ ما قبل عليك حد وما قبل عليك حد، قبلت عليك بنت الناس، وبنت الناس جات برزقها وتلاقيتي صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، صاحب القلب الطيب، الاب ديال المغاربه، ملك الفقراء. سبحان الله سبحان. كيجي دابا ولدي وكنقول له يديني لهذيك البلاصه، ربما كنبقى واقف، قلت شي نهار يدوز ويشوفني، ما كنمشي لهذيك البلاصة بالضبط، باقي عاقل عليها، واخا ما نشوفش تحطني فيها نقول لك هذه البلاصة شنو فيها. الملك ديالنا كيحب يعني كيحبنا لواحد الدرجة راه ما سبحان الله. والله العظيم بالله سبحان الله. صراحة كنت واحد يعني واحد، تعرف الانسان كيمشي واحد الوقيته كيمشي ما كتجيب والو، ولا المزيريه كاينه بزاف، عاد تحت الصفر كاع، نقص الصفر ديال نقطة وزيد صفر اخر، حنا فين واصلين.